السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم في فيديو جديد. طبعا النهاردة زي ما انتم شايفين هنعمل مع بعض البوري المملح او الفسيخ بطريقة سهلة جدا ومضمونة، وبإذن الله هيطلع معاكي اللون الوردي ومزبد. اهم حاجة لازم تجيبي البراية تكون سمينة، وتاني حاجة وتكون طازة. طبعا انا اول مرة اعمله معاكم على القناة، وبإذن الله هتشوفوا النتيجة بتاعته ناجحة جدا. طبعا انا واخدة الطريقة دي من بتوع الفسيخ بقاله اكتر من 40 سنة، فقال لي على الطريقة دي سهلة جدا. فين اهم حاجة تجيبوا النخشوش بتاعه لون الاحمر الورد ده، لازم تكون طازة. ما ينفعش تجيبيه البوري بايت، هيديكي نتيجة سيئة جدا. زي ما انتم شايفين دول حوالي كيلو ونص. واهم حاجة وانت بتشتريه، شايفين الظهر بتاعه بيبقى ملحم وعامل ازاي، الظهر بتاعه بيبقى مليان ازاي وملحم. طبعا اول حاجة جبته غسلته في تحت المية، تكون مية جايرة، غسلته. وبعد كده تغسلي النخروش بتاعه كويس جدا. وبعد كده تجيبي مصفى، تجيبي طبق، تجيبي حاجة توقفيه عليه بسيفه بالشكل ده على راسه وتسيبيه لمدة حوالي 6 ساعات او ليلة كاملة. زي ما انتم شايفين بالشكل ده. اهم حاجة لازم تغطيه كويس بشاشة او مناديل مطبخ، او لو عندك مصفى كبيرة تحطيها عليه، عشان خاطر لو اي حشرة وقفت على البوري ونزلت الفضلات بتاعتها كده باظ نهائي، هيدوب بمعنى الكلمه. بعد ما سبته تاني يوم نزل الدم والميه بتاعته، والسمكيه لازم تكون ناشفه بالشكل ده. تمسكي السمكيه كده اهو تلاقيها ناشفه معاكي اهو. طبعا كده بعد ما طلعتهم، لو الراس لقينا لسه فيها سوائل او دم هننشفها بمناديل مطبخ معانا. طبعا هم دول الاربع سمكات. انا عن نفسي بحب السمكيه تكون كبيره، ويعني كنت اجيب الكيلو 2، بس انا ما لقيتش غير الحجم دوت، عشان خاطر بحب يبقى ملحم. طبعا زي ما انتم شايفين هجيب مناديل مطبخ بالشكل ده، وحاجة على كل واحدة انشفها لو فيها اي سوائل، وامسك الراس افتح النخشوش تاني، ولو في دم ولا حاجة لازم انشفه، عشان خاطر لو سيبناه هيدود. طبعا زي ما انتم شايفين بمد المنديل كده هو، ولازم انشفه خالص من غير السوائل اللي جوه خالص، لازم انشفه خالص. زي ما انتم شايفين جيبي المنديل وحطيه في النخشوش كده واتك عليه يطلع اي سوائل، عشان خاطر لما السوائل بتنزل من الدماغ بيبقى لسه فيه بقايا. طبعا زي ما انتم شايفين هنشفهم كلهم بالشكل ده. هي طبعا السمكيه ناشفه كلها ما عدا دماغها، عشان خاطر هي كانت محطوطة عليها اهي. زي ما انتم شايفين بنشفها بالمنديل بالشكل ده، واضغط كده عليها اهي. كل ما تكون السمكة طازة بتديكي نتيجة افضل اهو. زي ما انتم شايفين بنشفه كله بالطريقة دي. وبعد كده بيجي عملية بفرغه يعني ايه، بفصل الجلد عن اللحم زي ما انتم شايفين. واهم حاجة للفسيخ بالذات الملح الخشن، لازم تملحيه بالملح. طبعا الملح الخشن ده موجود، الكيس حوالي بجنيه ونص. طبعا زي ما انتم شايفين السمكية ناشفة خالص، ما فيهاش نقطة مية، عشان خاطر لو سبتي فيها مية لقيتيها لسه فيها دم وفيها مية هتعمل بكتيريا، والبكتيريا دي بتعمل عفن، وهي اللي بتعمل الريحة النفاذة دي. ده زي ما انتم شايفين خرس كده حبيبات، بيخلي الفسيخة تتملح وتبقى كويسة ولسه هو ما دبش. زي ما انتم شايفين بفتح النخشوش كده وبحط الملح فيه وبكبسه كده بالطريقة دي. اللي بيفسد الفسيخ او مثلا بيدود او بيطلع ريحة وحشة جدا قلة الملح. كل ما بتحط الملح كده لازم تكبسيه، لان النخشوش دوت بيبقى فيه البكتيريا، اكتر البكتيريا في النخشوش وفي السوائل. انا طبعا بحط في النخشوش كده وبكبس وبفتح بقها كده وبمليها، بحط احتياطي وبسيبها كده. في ناس بتحب تحط مع الملح شطة او كركم، كل واحد براحته. هو الفسيخ بنجيبه من بره ولا لونه اصفر ولا فيه شطة ولا فيه اي حاجة، هو عبارة عن ملح فقط. انا واخده الطريقه دي من بتوع الفسيخ بقاله اكتر من 40 سنه. قال لي ملح بس، ملح كمان اللي هو الملح بتاع البحر الخرز الكبير اللي هو رشيدي. زي ما انتم شايفين بملي النخشوش كده وبحط حبه في البق وبسيبه كده. طبعا كل واحد حر، اللي بيقول لك الكركم والكلام ده براحته. في ناس بتتملحوا بالكركم وناس لا. زي ما انتم شايفين انا كده مصدغاه او مفدغاه اهو. بفصل اللحم على السلسله اهو. زي ما انتم شايفين بيبقى طري خالص، ويبقى يديكي نتيجة زبدة، وتلاقيه كده اللحم بيبقى طري اهو. زي ما انتم شايفين هوريكم برضو دي. بمسكها بالطريقة دي واجي من اول الديل اتك عليها اهو، بفصل اللحم على السلسلة. ده لما بيستوى بيبقى طري جدا وزي الزبدة اهو. شايفين بتفصلي كده هو اللحم على السلسلة، وبتلاقي السلسلة طرقعت معاكي، بتفصل اللحم عن السلسلة اهو. وباجي على النخشوش كده واروح جايه ملياه بالملح. طبعا بالنسبة بقى اللي حابب الملح اللي هو زيرو ملح او وسط او حادق،
دي نتيجة تطويل المدة بتاعة الفسيخ. يعني ازاي؟ يعني انا دلوقتي ملحت اهو، عاوزة دلع ملح اللي هو ايه، دلع زيرو ملح، اقلل المدة بتاعته خليها 10 ايام. عاوزاه مثلا متوسط اخليه 15. عاوزاه مثلا حادق خالص اسيبه 25 يوم ل20 يوم شهر. كل ما بتسيبي الملح بيدوب وياكل فيه ويديكي نتيجة الحدقية اللي انت عاوزاها. طبعا زي ما انتوا شايفين بعد ما خلصتهم بالشكل ده، جبت كيس ورحت جايه رشيت فيه شويه ملح، وهحط السمكه عكس التانية. يعني دي كده حطيتها راسها من الناحيه دي حاجه للتانية، احط ايه، يبقى الراس في الديل، وبرده التانية احط الراس في الديل بالشكل ده كده هو، وتوقفيه على ظهره على السلسله. وزي ما انتوا شايفين ورش شويه ملح. الملح اللي عليه دوا مش هيتملح فيه، هو اللي هيتملح النخشوش، اما اللي عليه ده ماده حافظه يحفظه. زي ما انتوا شايفين برضو واحده عكس التانية بالشكل ده. لو انت عامله كميات يبقى تحطيهم برضو نفس كده، لان بترشي دي ملحها بتنزل في دي، يعني واحده عكس التانية. زي ما انتوا شايفين رشيت عليه ملح بالشكل ده، مش هيجرى له اي حاجه. زي ما انتوا شايفين اللي عليه ضوء على جسمه من بره، ما يجرالوش اي حاجه. واهم حاجه تلفيه كويس جدا وطلع منه الهواء تماما. لازم تطلع منه الهواء عشان خاطر الهواء دوا بيخش له بيعمل له البكتيريا، بيخلي البكتيريا فيه نشطه. وتاني حاجه لما تيجي تشتري فسيخ من اي حد ولقيت عنده ريحه الفسيخ اللي هي النفاذه دي، او الناس اللي بتقول عليها مش حلوه ومش مستحبه، فبيبقى عنده الفسيخ واخد بكتيريا. اهم حاجه تخش المكان ريحه المكان ما تبقاش فيها ريحه فسيخ نهائي. طبعا زي ما انتم شايفين بعد ما لفيته بالشكل ده احطه في شنطه في شنطه في شنطه او في كيسه، وافضل اصر وانا بربطه كده اطلع منه الهواء واضغط واحطه في كيسه تانية. والافضل والاحسن لو عندك ورق استرتش في المرحله دي كده تديله لفتين 3 بالاسترتش. طبعا انا بعد ما لفيته ما كانش عندي ورق استرتش، جبت الكيس اللي انا كنت بملح عليه مشمع ورحت جايه جبت الشريط دوا وهربطه ربطه جامده خالص. وانا بربط اشد برضو عشان خاطر اطلع منه اي هواء، افرغ منه اي هواء. واسيبه قد ايه؟ انا هسيبه اسبوع، 8 ايام بالظبط. وبعد 8 ايام هفتح عليه واشوفه، لقيته تمام يبقى حلو على بركة الله، لقيته لسه يبقى اسيبه كمان 3 ايام، يعني بالظبط كل توتال 10 ايام. طبعا اول 3 ايام هسيبه على الجنب ده، وبعد كده كل يومين اقلبه على الناحية التانية. يعني اول 3 ايام على الجنب ده كده، اروح جايه قلبيه على الناحية التانية كده. هحطه فين؟ هتحطيه مثلا في فرن البوتاجاز، او لو عندك علبة بلاستيك محكمة وتقفلي بيها وتسيبيها على جنب اهو. هحطه يومين كده واروح جايه قلباه يومين كده، بعد كده على الجنب ده، بعد كده على الجنب ده، حوالي 8 ايام. زي ما انتم شايفين. يا رب الفيديو يكون عجبكم والطريقه سهله وعجبتكم. وهنفتحه باذن الله جاي باذن الله، هنفتح عليه ونشوفه مع بعض، وهقول لكم المده بالظبط قعد قد ايه. ولو وصلت معايا لاخر الفيديو ما تنسيش في اللايك والاشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.